السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني صحتكم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي الف صحة وعافيه ان شاء الله يا ربي. خوتي خواتاتي اللي كيشاهد la vidéo اول مرة، ما تنساوش ديروا اشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالنسبة اللي عندي قدام، مرحبا بكم كاملين، دار داركم، مرحبا بكم والف مرحبا، نورتوني. ما تبخلوش عليا ب like. واليوم ان شاء الله غادي ندير معكم رفيسه، رفيسه في هاد السمرة، في هاد الشتاء تبارك الله. نزلت الشتي والبارح الليل كامل هي كتصب علينا الشتاء تبارك الله، وسبحان الله العظيم الارض صبحت ناشفة بديك الشتاء كثير صبات الارض صبحت ناشفة، حيت الارض كانت عطشانة محتاجه الماء بزاف. اي والله ينزلها على قد النفاع، والله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي امين. المهم بلا ما نطول عليكم خوتي، ندوزو الى التقديم ان شاء الله. غادي نبدا بالرفيسه، غادي ندوز نطيب نصب الملوي راه طيبتو، غادي نلوح لكم سميتو، غادي نحط لكم الفيديو اللي صايبت فيه المسمن. ودابا غادي ندوزو باش نصب الرفيسه ديالي. ها نتوما عندي هنا الطير ديال الدجاج بلدي، بسم الله، ناري الكوكوط صغيرة. عرفتي باش ندير ديك البرمة غادي نرجع نديرها حتى جبدتها وما جانيش، قلت غادي ندير في ديك الكوكوط حتى هي جاتني صغيرة بزاف. دابا غادي نرجع البرمة. شنو غادي ندير؟ ها نرجع هنايا، غادي نرجع الطياب ديالي هنا. المهم رجلي باقي باينين شوية، هو غادي غير يدخل الطياب السخونيه وغادي يهبط، معليش. عندي الكوكوط كبيرة ولكن ما في اللي جبدها، نقضي غير بهذا. المهم غير يترخاو غادي تناولي رجليه. غادي نحتاج هنايا هاد الحلبة والعدس، راه نقيتهم غسلتهم، غادي نديرهم هاد الطريقة ديالي البنات، كل طريقه ديالو. هذه طريقتي البنات، هذه الطريقة ديالي انا في الرفيسه ديالي، وكتجي بنينه شهوة منها حتى نصابها بزيت العود. سر الرفيسه هو تنصبيها بزيت العود وديري ليها السمن، تشحريها بالسمن. الا ما عندكش بالسمن راه كاينه ضويمه تاع السمن. دابا غادي ندوز باش نشلط البصله. هي هاد الرفيسه تتبغي هاد البصله هادي ضروري. نشلط الرفيس هذيك البصله، وغادي ندير عندي هنا الربيع والمعدنوس، غسلته قطبته بحال هكا، والثومه البنات، الثومه غير نقيتها، ها نتوما غير نقيتها، راه عندي هنايا شي 6 ولا 7 الروس ديال الثومه، غير نقيتهم وخليتهم صاينين. ونزيد البصله، غادي نزيد نشلط البصله كما قلت لكم. الرفيسه راه كتبغي البصله، وكل طريقته، لا في النصيب ولا في التقديم، ولكن المهم هو هي البنه صراحة. المهم هي البنه، الا كانت البنه راه كاين كلشي، ما كانش البنه واخا ديري فوقها قرقاع اللوز. المهم كلشي على البنه. غادي نكمل البصله اللي عندي، بقات لي راس واحد ديال البصله. ناري على هاد البيجامه، عرفتو صابح عندنا الشتا ولبستها غليظة وما طيبت المسمه صهداتني. ناري هاديك البصله كتحرقني في عينيا، ناري ناري ناري، غنبدا ندمع عليكم هنايا. وكنحتاجو ضويمه ديال الزعفران، شعرها ها هي، هانتوما ها هي. نحتاجو وحده لان كتعطي واحد التنسيم زوين للرفيسه، ونحتاجوها في المحمر، في اللحم البرقوق. وغادي ندوز باش ندير التوابل. غادي ندير الخرقوم، سكينجبير، الابزار والملحه بطبيعة الحال، الملحة راه عندي باقي عندي شوية القديد، ولكن انا كنفضل نديرها بالطوير ديال الدجاج بلدي. يا ربي مولانا، انا تقاد ليا السمن، غادي ندير غير ضويمه ديال السمن. ها هي كان عندي سمن كنت مصايبه على يديا، راه كنت مشاركت معكم فيديو مصايبه على يديا، كنت جايبه الزبدة من العربية وريحتها على يدي وصدق لي السمن واعر غزال، ولي دابا سالا عليا. شي غندير غير ضويمه حيت الرفيسه ضروري من السمن. حط الفاقوم وسميتو والمساخنين عندكم ديروا بهم الشويره، تعطوا واحد النسمه زوينة للرفيسه ولا المروزيه. المهم انا غادي نشعل البوطه، شحال ديال المكونات. ايوا خشي رجليك اوعدي، اوعدي انا خشي رجليك، الله يهديك لا ما خشي رجليك، والله حيت ما بغيتش رجليك. المهم غادي غنخليه تيطرخا ونقطع ليه العنق ديالو باش يروم الخط. ها انتم انا راه غرضات تشحر حتى تشحر. غادي ندير مقرج ديال الماء يطيب، من يطيب ما بين ما تجي فين تشحر هادي يطيب الماء ونبلل به سخون، وهي غادا طيب. ونخليكم حتى الاخر الفيديو غادي تشارك معكم التسقيه ان شاء الله. والمسمن ها هو، او مسمن ها انتم مسمن راه شاط نزيدو دابا. ومالي يا ربي مالي وكل وين كيف سالي حبيتو راهي سالي وتا واحد ما هنالي على القرعة. مالي يا ربي مالي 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 وكل وين كيف سالي مالي مالي حبيتو راهي سالي وتا واحد ما هنالي على القرعة. وجيبوا لي جنوي تبريد وانت مسميتو في صدري. هانتوما الحباب ديالي، هيا البلول طاب، هانتوما الدجاج راه طاب، هانتوما الرفيسه. انا غادي نسقي دابا، غندير هاد القصيريه وهاد الطبيسيل وهاد القصيريه هادي. المهم هانتوما نبداو على بركة الله، بسم الله. هاد الطوير البلدي هو هذا. هانتوما وتنسقي رفيسه من الجناب بحال هكا. على فكرة البنات، خصكم لو بغيت تسقوا الرفيسه وكانت القصريه عامرة ومدكوكه، من الاحسن تفوروا البلول. الله يستر. دابا انا راه عقلي عند التسقيه، فوروا المسمن باش يجيكم مسقي مزيان، فهمتوني؟ فوروه في كسكاس. المهم البنات خوتي، هانتوما الرفيسه متواضعة ديال الناس دراوش. هانتوما كي جاتكم، واش 5 تستاهل like ولا ما تستاهلش؟ هاد الثومه اللي كنت درت صاينين ها هما، غادي نهز ناكلها دابا، مزيانه البرد. رفيسه في هاد البرد مع الشتا، مسيخنات طوير بلدي، كليها وتخشي في المانطه، ما كاين ما احسن منها. يوا البنات بالصحة والراحة، نتمنى تعجبكم الرفيسه اللي درت معكم، وما تبخلوش علينا ب like. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو اخر ان شاء الله.